أقول له كل شيء، أحدثه عن حبي واشتياقي وشجوني، أخبره عن أمنياتي وأبوح له بكل ما يصنعه خيالي، أحكي له أحلامي، أصورها له في كلمات وأضيف عليها رشة من أسرار قلبي. نعم، أخون قلبي الذي ائتمنني على خداياه من أجله. أقول له كل شيء حتى شروري الصغيرة، عن غيرتي الحمقاء من الشمس التي يخرج كل صباح لاستقبالها، ومن لحاف سريره الذي يسرق بعض عطره وهو نائم، ومن مخدته وقميصه ومشطه ومرآته، وعن حسدي للهواء الذي يمتزج بأنفاسه، والنسائم التي تلامس وجهه وتداعب شعره. الحق أقول لكم، أنا سعيدة جدا بارتكاب حماقة البوح.